الحاجة اللي مليحة انه هذا الذباب الالكتروني عندنا تصاور تاع اكثر من 127 شخص من هذا الذباب الالكتروني، حطينا لكم فيديو. وهذا الذباب الالكتروني دوك نحط لهم تصاورهم ومكان اقامتهم، ونخلي امك تحشم منك، باباك يحشم منك، وبكل سلمية معايا. وانا اليوم اذا جيتكم ثاني جيت بالسلميه وكذا. كل ذبابة الكترونية راهي تخدم عند كوليناف وراهي تخلص باش تسب نشاطه ولا باش تحارب نشاطه. الله يرضى عليك شيخ، هادو كاع يخلصوا. وتطهير الحراك من هذا الناس اللي تحاول تاذي الحراك هو ثاني من المهمات اللي نقوموا بها. حضره حضره حضره، رانا كل يوم ثم حتى نصيدوكم كاع. كل ذبابة حتشوف روحها. انا على بالي بلي اليوم هربتوا من البيروات كي سمعتوا عدلان راهو جاي. عدلان جا وحده ما جمع حتى واحد. راك غلط فيها خويا، وراك 42. لا كي رحت لهم، كي رحت لهم راه معاك، رحت وحدك c'est vrai، رحت وحدك. هربوا كاين رجال 127 واحد، 127 واحد ذبابة قاعدة في بيروات. درت لكم live قلت لكم راني جاي الحيدره، كي وصلت لقيتكم كاع هربتوا ال parking وخليتوه فارغ. علاه؟ على بالهم باللي وراك 40 مليون جزائري. كاين وكاين حنا باش نذكروا كيما عندنا اسماء تاع هذوما الذباب الالكتروني، عندنا اسماء تاع ناس عرضوا عليهم، عرضوا ناس اوفياء واصحاب تما تقنية ما كبار بزاف هاربين في هذا المجال، عرضوا عليهم ورفضوا، عندهم اثباتات وعندهم فيديوهات تاع اللقاءات وتاع الرفض، واش رفضوا، عرضوا عليهم مبالغ خيالية ورفضوا باش يكونوا ضد الملايين لانهم ينتميوا لهذا الشعب. وحاجه ثانية باش نقولها برك باش ننصف، كاين زوج مغنيين تاع راب اتصل بهم رضا كوليناف وتلاقاهم في حيدره والحمد لله سجلوه وعندي l'enregistrement تاعهم. مليار باه يدير لهم غوليه، مليار باه يدير لهم غوليه ويكذبوا عليه يقولوا له من اجل الوطن. شيخنا تهدر ولا نغلقوا ال live؟ هاي يغلق خاوتنا، الله يرضى عليكم، الله يرضى عليكم. صح شيخ ياسين، هذا ما كان. هذا الذباب الالكتروني خويا ما تخليش ياثر عليك، ما تخليش يكذب لك الناس، ما تخليش يقنعك باللي بوشاشي ماهوش مليح ولا طابو ماهوش مليح ولا اي واحد ماهوش مليح. انت من حقك تقرر، من حقك تخمم، خمم كيما انت تحب، ماشي كيما ذبابة خالصة من عند كوليناف. راني مشيت لهم اليوم الحيدره، malheureusement هربوا، malheureusement كانوا خاوتنا البوليسيه وكذا، قال لك يا عدلان ارواح. هذو ناس راهم قاعدين وحدهم، وقسما بالله العظيم غير كل ذبابة منكم غير يشوف تصويرته واسمه، وحنا الحمد لله ما ندناوش الشرف الناس. النساء اللي راكم في الذبابات ما نجبدش عليكم، النساء اللي راكم في الذباب الالكتروني تخلصوا لا ما نجبد عليكم، بس على الرجال اللي راكم ثما وتسميوا روحتكم رجال بتصاوركم باساميكم واحد واحد، بحومتك بوين تسكن بكلش، لانه انت راك ضد حراك، انت راك تخلق لي فتنة بيني وبين خاوتي اللي في 48 ولاية، اللي في 1541 بلديه، ذوك خاوتي ذبابة كيما انت على جال 500,000 تروح تكذب وتدير الفتنة، تروح تقول بلي ولاد نايل علقوا اعلام، وبلي الامازيغ علقوا اعلام، وبلي فلان علقوا اعلام. الحمد لله احنا عندنا اعلام واحد، خاوتنا واحد. من حقك انك تعارض سياسيا، واحد ما يسالك، من حقك انك توقف مع كريم ولا بوشاشي ولا اي شخصية سياسية، ومن حقك انك تعارضها، ولكن ماهوش من حقك انك تسبها. هذا الذباب هو اللي ينشر الاشاعات عن الناس، هذا الذباب هو اللي اذى ناس، هو اللي ما رحمش ناس، هو اللي يهدر في الشرف، هو اللي يهدر لانهم عادمي شرف. كل ذبابة منكم بداية من غدوه باسمه بلقبه بداره، وروح تشكي، وروح تشكي باسمك بلقبك بدارك. دايرين بيروات، دايرين بيروات فيهم 127 موظف، الهدف الاساسي تاعهم خلق الفتنة. هذا هو الديوث اللي راهو يقول لك باللي خوك القبايلي رفع عالم الماك وهو يكذب. رحنا لتيزي وزو بجاية وبويره، وين كان الماك؟ وين كان الماك؟ خاوتنا القبايل خاوتنا، نمشيو للجلفه، مشينا للبرج، مشينا لكل ولاية من ولايات الوطن، كلنا متوحدين. هذا الذباب شراو des pages، يخدموا بال sponsoring، يخدموا بالصوارد باش يخلقوا الفتنة. ما تبارطاجيلوش، ما تنشرلوش، وكي نحط له تصويرته ان شاء الله عاونا في ال partage باش يشوف روحه. هذا ما كان الذباب، قسما بالله العظيم الحرب عليكم حتى نوجدوا رواحتنا للجمعة الجاية. الذباب هو اللي راهو ينقل، الذباب هو اللي ينقل معلومات مغلوطة عن الناس، هذا الذباب هو اللي راهو يشوه في الناس، هذا الذباب هو اللي راهو يكذب على الحراك. هذه قناة العار تاع النهار اللي رايحة دير لنا روبورتاجات الجزائريون يتراقصون على الاغاني الرايويه في حراكنا. حنا خويا حراكنا حراك نتاع كل فئات المجتمع الجزائري، من حق كل المجتمع الجزائري يتحرك.